يعطيكم العافية. هاي الحالة كانت تعاني من عضة أمامية عميقة، anterior deep bite. معنى هذا الكلام إنه كانت الأسنان الأمامية العلوية تغطي بشكل كامل الأسنان السفلية الأمامية. طبعا بالإضافة إلى ازدحام بالأسنان الأمامية العلوية وعدم انتظام، وهيك كانت، هيك صارت. تمام، يعطيكم ألف عافية.